منزلية ووضعه. شرفنا في الاستوديو الفيزيائي صبري الألفي، باحث حر في مجال تحلية مياه البحر والمياه الجوفية والطاقة المتجددة. أهلا بحضرتك. أهلا بيك يا فندم. أكرر الترحيب بالضيف الكريم الفيزيائي صبري الألفي، الباحث الحر في مجال تحلية مياه البحر والمياه الجوفية والطاقة المتجددة. مرة تانية أهلا بحضرتك. أهلا بك يا فندم. ضيف الكريم، يعني قبل الظهور على الهواء حضرتك كنت بتتكلم معايا عن اختراع أو فكرة لتحلية مياه البحر، لدرجة أنك قلت لي أن 5 متر مكعب من مياه البحر تكلف جنيه واحد. الفكرة المدهشة دي جات لك ازاي وكيف يمكن تطبيقها على أرض الواقع؟ هي مش ال5 متر مكعب من مياه البحر. هنوصل في الآخر للجزئية ديت ونتكلم في الأول. أنا ما ضفتش حاجة للعلم، ولكن أنا استخدمت حقائق علمية معترف بيها، حقيقة علمية يعني ما فيهاش أي تشكك، ثابتة خلاص، يعني وصلت زي العقيدة. الحقائق العلمية دي وظفتها واستخدمتها وعملت تصميم هندسي وحقق لي الفكرة. عملت تجربة بسيطة أثبتت نجاحها، إن أنا غليت المية عند درجة حرارة 41 درجة مئوية. الماء المعروف إنه بيغلي تحت الضغط الجوي عند 100 درجة مئوية، ولما يكون ماء مالح بيغلي عند 105 درجة مئوية. إن أنا الفكرة ديت أصلا موجودة من حوالي 600 سنة. ازاي بقى؟ الفكرة ان الضغط المنخفض يعمل على خفض درجة الغليان. احد العلماء طلع على جبل الهيمالايا، وجد ان البطاطس بتقعد 4 ساعات في المية وهي بتغلي وما بتستويش. فوجد ان المية كمان ما هيش سخنة، حاطين يسخنوا في المية بتغلي ودرجة الحرارة بتاعتها ما بترتفعش. فعمل مقارنه ما بينها وما بين الميه عند مستوى سطح البحر. طبعا في تغير في الضغط. فالخلاصه عشان الناس اللي هي مش متخصصه، ان كلما قل الضغط البخاري الواقع على سطح السائل كلما قلت درجه الغليان. فأنا استخدمت هذه الفكرة باستخدام وزن عمود من الماء اللي هو بيعادل الضغط الجوي، وبالتالي قدرت أغلي المية عند درجة 41 درجة مئوية. أنا سخنت المية عند 60 درجة وفضلت تغلي. العملية دي بيصاحبها انخفاض في درجة الحرارة، وفضل يغلي لغاية ما وصل عند 41 درجة مئوية، والمستهدف إن أنا أغليها في درجة حرارة الجو. استخدمت وزن عمود من الماء ارتفاعه 10 متر و30 سنتي، وبفضل الله سبحانه وتعالى استبدلت هذا الارتفاع من الماء اللي هو وزن عمود الماء بتقنية جديدة، الأولى والوحيدة في العالم تعمل على هذا العمل. بمعنى إيه؟ إن أنا استبدلت عمود الماء بهذه التقنية، وبالتالي هوصل لضغط منخفض، ضغط بخاري منخفض 5%، ويظل ثابت، وبالتالي درجة حرارة الغليان هتصل إلى درجة حرارة الجو. بمعنى ايه؟ ان انا هيدخل الماء بتاع البحر في المعدة، هيغلي، هيتبخر، هيتكثف، احصل على ماء مقطر. هذه الفكرة مش موجودة في العالم. قدمت على براءة اختراع وحصلت عليها. معنى كلمة براءة اختراع يعني ايه؟ يعني هذا العمل غير موجود في العالم كله. الحاجة الثانية ان العمل ده مبني على حقائق علمية. الحاجة الثالثة العمل ده قابل للتطبيق الصناعي، وده اخدت فيها حوالي 3 سنين على ما حصلت على براءة الاختراع، والموضوع قتل بحثا. واثبت كل الحقائق العلمية اللي هم ال7 اللي داخلين في هذا الابتكار لهم فيديوهات يعني موجودة على النت. الفيديوهات ديت ما عدا حقيقة واحدة اللي أنا قمت بإثباتها في شركة الحديد والصلب في حلوان وعلى حسابي الخاص، يعني بمساعدة بعض رجال الأعمال، ولكن 75% من التكلفة، ودي كلفتنا حوالي 25,000 جنيه، مع أن شركة الحديد والصلب في حلوان قالوا إحنا هندفع الحاجات ديت لما تغلى المية عند درجة حرارة أقل من 100، وغلت عند 41. وكان في مؤتمر صحفي وعملت لوحين شفافين علشان نشوف الناس تشوف المية وهي بتغلي، وحضر فيها رجال من العلماء مصريين ورجال من القوات المسلحة ومتخصصين، وشافوا المية بتغلي عند درجة 41 درجة مئوية. وبقول لحضرتك استبدلنا ده بتقنية جديدة. ليه؟ لأن كانت محطة في المفروض تكون على ارتفاع 15 متر من سطح الماء.
اصبحت دلوقتي المحطه بالتقنيه ديت على ارتفاع سطح البحر على طول مباشره. تقدمت لي برنامج طبق فكرتك، اصبحت حاصل على براءه الاختراع، خلاص انتهى الموضوع. اللي انا مش قادر استوعبه ويا رب ما يتقطعش حاجه من هذا الحوار، ان يعني مصر محتاجه، تابع اخر اعلان للسيد وزير الري، محتاجين 110 مليار متر مكعب. اذا كنا بيجي لنا من النيل 55، ولو فرضنا ان ده هيجي لنا 55 زي ما هم، احنا محتاجين زي ما وزير الري قال 110 مليار. يعني احنا في شح مائي شديد جدا. تعداد السكان زاد، احنا نقول نسبه كبيره جدا من القمح بنستورده. الميه يعني حياه، يعني اقتصاد، يعني زراعه، يعني ثروه حيوانيه، يعني عمله صعبه، يعني مجالات عمل، يعني الميه دي حياه. طيب اسمح لي حضرتك، يعني دايما كنا نسمع ان متر المياه المحلى مكلف جدا. حضرتك يعني اقتصاديات نعم. التشغيل نعم. علشان لما الدولة تيجي تبيع المية دي للمستهلك تبقى في متناول ايد المواطن البسيط. نعم. في طريقتين في العالم وبنبثق عنهم بعض عدة طرق، لكن هم الاساسيتين طريقتين 2 فقط في العالم، والعالم كله بيشتغل بيهم. اللي هي اغلي الميه تحت الضغط الجوي العادي، او اخفض الضغط باستخدام اجهزه كهربيه، وبيغلي الميه عند حوالي 90 درجه مئويه او 80 درجه مئويه، على اساس ان هم الاملاح ما تترسبش في الانابيب بتاعه التبريد، وبالتالي عمليه اقتصاديه مكلفه جدا. الطريقه الثانيه ان انا بستخدم التناضح العكسي، والاثنين مكلفتين، الطريقتين الاساسيتين دول مكلفتين جدا. مفيش دوله في العالم تقدر تعمل عمليه تحليه المياه وتزرع بيها. المملكه العربيه السعوديه هي اكبر دوله في العالم بتعمل عمليه تحليه، ما بتستخدمش المياه اللي هي ناتجه من عمليه التحليه في الزراعه، لانها مكلفه جدا جدا. يعني طن القمح يشتري لي اعداد من الاطنان، اجود انواع الاقماح في العالم، وبالتالي عمليه مكلفه. الفكره اللي انا جيت بيه ان انا باغلي الميه في درجه حراره الجو. يعني احنا دلوقتي في الصيف ودرجه حراره 41 دي بتبقى موجوده في معظم ايام شهر يوليو واغسطس، مش الشهر، لو حتى في ايام الشتاء. احنا اللي انا عامله يعني الشتاء بتبقى درجه الحراره المتوسطه 20 درجه، خليها 20 درجه. احنا هنسخن لدرجه 25، يعني 5 درجات هرفعهم. في عمليه حاجه اسمها استرجاع الطاقه. هي الطاقه لا تفنى ولا تستحدث من العدم. عمليه استرجاع الطاقه عندي بتصل الى 99%. ليه؟ لان الميه بتاعت البحر اللي انا عايز احليها، والميه الناتجه من عمليه التحليه، والميه اللي هي اكثر ملوحه اللي هي نتيجه من عمليه التحليه برضو، كلهم في اناء واحد. كلهم في اناء واحد، وبالتالي عمليه استرجاع الطاقه عمليه مثاليه. وبالتالي وجدنا بحسابات بسيطه جدا نظريه ان التكلفه بتاعه المتر المكعب من المياه المحلاه هيصل الى 20 قرش. هيصل الى 20 قرش. 20 قرش. ميه النيل بعد التكرير بتتكلف كام؟ ميه النيل اصلا هي ميه حلوه، بيعملوا عمليه تنقيه وتكرير. لا، التنقيه والتكرير دي عمليه بسيطه، بيستخدموا مواد كيميائيه وعمليه فلتره بسيطه. لكن انا بتكلم على مياه البحر. مياه البحر يعني ايه؟ يعني بحول مياه البحر من بدل ما هي مالحه بحولها لميه مقطره، مش ميه فيها نسبه ملوحه، مقطره. يعني خاليه من اي املاح، وبالتالي هتستخدم في الزراعه. تكلفتها زهيده جدا، ارخص من ميه النيل. يعني ارخص من ميه النيل. انا بسالك على هذا الاساس. يعني ايوه يعني هتبقى في متناول المواطن البسيط. المتر المكعب هيساوي 2/10 كيلو وات. المتر المكعب تكلفته هيساوي 2/10 كيلو وات، وده بدراسه الجدوى. المتر المكعب هيكلف 2/10 كيلو وات، يعني ما يعادل حوالي 20 قرش. لو الكيلو وات قلنا ان هو بيكلف جنيه، يبقى ده هيكلف حوالي 20 قرش. وبالتالي هتكون رخيصه على ميه النيل. ده يزرع عندنا، ما فيش شبر في ارض مصر ما يزرعش. انا اتقدمت بعد اذن معاليك، اتقدمت للمركز طبعا. لما خدت براءة الاختراع، مش عارف انا ادوني براءة الاختراع بعد ما عملوا الابحاث ديت وبعد ما عملوا الخطوات اللي هي اللازمه. الاستاذ الدكتور محمود صقر ده رئيس الاكاديميه، راجل محترم جدا وراجل نشط وراجل له باع طويل، لكن ان هو يوقع على براءة اختراع في الطاقه المتجدده او في تحليه مياه البحر
وما يلفتش نظره حاجه ان ديت خاصه في تحليه مياه البحر والتكلفه بتاعتها بهذا الشكل. انا كنت متوقع ان هو يوم هاخد براءه الاختراع هيتم القبض عليا وهاتوا الراجل ده هاتوه باي شكل ان يكون حي. لكن للاسف الشديد بقى له 4 سنين بلف على كل المسؤولين في البلد، وزير الري، وزير الزراعه، وزير كل ما فيش مسؤول فيك يا مصر ما يعرفش هذا الموضوع. طيب اخيرا اتفضل. اكاديميه البحث العلمي بعتت لي قالوا تعالى وعملوا لجنه، والمهم اللجنه انبثق عنها لجنه ثانيه، فاتجهت للمركز القومي للبحوث. وده ادعو الله سبحانه وتعالى ان المسؤولين في البلد يستفيدوا من هؤلاء الرجال. الرجال تعمل في صمت، والله ما هو رياء ولا ليا مصلحه ولا انا تبع المركز القومي للبحوث ولا في اي صله ولا ليا مصلحه خالص، لكن الناس ديت علماء بمعنى الكلمه. عندما اتحدث معهم انا شخصيا بحس ان انا مش في مصر. عندهم ثقافه الاستماع، فاهمين جدا في المجالات المختلفه. انا بعت رساله للدكتور محمد هاشم في خلال تاني يوم رد عليا وكون اللجنه وقال تعالى. اللجنه شافت تجربه عمليه للكلام ده؟ اللجنه احنا كانوا ما هو المفروض المركز القومي للبحوث هيقول لك عايزين نشوف التجربه بحيث ان احنا ممكن نقدمها للدوله المصريه وبالتالي يتم تعميمها، لان احنا محتاجين ميه فعلا يعني. انا اللي حصل كالاتي، انا بعت لهم ردوا عليا كونوا اللجنه، كان المفترض ان احنا نقعد ساعه نتناقش علميا في هذا المجال. كل الحقائق العلميه لها فيديوهات عرضتها عليهم، والحقيقه العلميه اللي ما كانش لها فيديو ولكن معروفه نظريا اثبتها عمليا في شركه الحديد والصلب في حلوان. اصبح كل حاجه حقائق علميه. قعدنا 4 ساعات نتناقش في هذا الموضوع، شافوا التصميمات التطبيقيه لهذا العمل. الناس بعدها بيوم بعتوا لي قالوا العمل مبني على حقائق علميه. تمام. ولكن انا متفق معاهم في هذه النقطه، لابد من عمل نموذج كامل لمحطه التحليه. ده اللي احنا بنتكلم عليه. نعم، النموذج ده احنا ماشيين تبع خطوات ونشوف تكاليفها ايه، لان بالتاكيد دي هتتعمم بقى. عملنا كل الخطوات ديت، احنا ماشيين انا ماشي تبع خطوات البحث العلمي. وانا حتى لما الريف المصري عرض عليا ان احنا نتعاون مع بعض وانا رحبت بهذا، قلت لهم لازم نعمل الخطوه الاخيره قبل ما نعمل محطات كبيره. ايه هي الخطوه الاخيره؟ نعمل نموذج مصغر لمحطه كامله. لان ممكن يطلع لنا اي حاجه غير متوقعه. لكن نظريا وعلميا مفيش اي حاجه تطلع. عملنا دراسه الجدوى وقدمنا لاكاديميه البحث العلمي، ماشيه كل الخطوات مظبوطه، وبعتوا لي قالوا لي ان المشروع بتاعك وصل للمرحله النهائيه واحنا جاهزين للتعاقد على اساس ان المركز القومي للبحوث هيكون شريك فني، وزاره الانتاج الحربي هتكون شريك تصنيع، المركز اكاديميه البحث العلمي هي الممول. واخد بال معاليك؟ وبقى لنا شهر ونص دلوقتي تقريبا. بعت لهم ايميل الاسبوع اللي فات، لغيتوا الموضوع ولا لا؟ لانه كل مجموعه بتشتغل في جزر منعزله، مع ان البلد محتاجه قطره ماء. احنا محتاجين حتى بغض النظر عن الامور الثانيه سد النهضه او غيره، البلد محتاجه ميه. واخد بال معاليك؟ حتى في احد الجهات الكبيره قدمت لهم المشروع، وكان في ممول قال انا هصرف $1,000,000 جنيه على المشروع ده واكتر. فلما لقوا ان هو معاه فلوس قالوا له احنا فكك من الموضوع ده وخد ملف اهوت كامل. احنا عندنا دلوقتي في تعاقد مع المانيا وعندنا محطات تحليه عن طريق التناضح العكسي، وهنوصل لك على طول. هو لي 1000 فدان في محافظه القطاره وموجود الراجل. انا ما بقولش كلام مرسل. وتعالى واحنا هنخلص لك الامور ونظبطها لك، والمحطات نوديها لك هناك وهتشتغل على طول الصبح وكلام من ده. فاحنا بقول لحضرتك مش عارف. والله نتمنى ان صوت حضرتك يصل الى المسؤولين وان يتم النظر بعين الاعتبار لهذا المجهود. انا راضي عن نفسي بعد اذن حضرتك. انا راضي عن نفسي. ما قصرت في علم، ما قصرت في جهد ذهني، ما قصرت في جهد مادي. البلد خدته خير وبركه، ما خدتهوش خير وبركه. انا راضي عن نفسي الحمد لله رب العالمين. نتمنى ان ينظر المسؤولون بعين الاعتبار والتقدير لهذا الاختراع وهذا الابتكار، عسى ان يكون فيه الخير لمصر ان شاء الله. طيب، لكن يعني لما نتكلم عن خطه الدوله، يعني الدوله بتكشف خطتها انه تم الانتهاء من تنفيذ 26 محطه للمعالجه الثنائيه والثلاثيه لمياه الصرف الصحي بالصعيد،
أيضا جاري تنفيذ 26 محطة أخرى من المقرر أن ينتهي تنفيذها تباعا. برضو فيما يتعلق بتقليل الفاقد من خطة تقليل الفاقد من عملية تدوير المياه. نعم عملية تدوير المياه ديت عملية معروفة، ولكن المشكلة فيها ان هي مكلفة جدا. مكلفة جدا جدا جدا. المشروع بتاعي ده هيستخدم في عملية تدوير المياه. المشروع بتاعي ده مفيش اي مواد مستهلكه عندي، لا اغشيه ولا مواد كيميائيه، والبنيه التحتيه مستدامه، شويه خرسانات، الميه بتدخل في الوحدات بتطلع ميه مقطره. يعني مفيش بعد كده. نمره 2 ان احنا مش هنحصل على ميه مقطره والميه الاكثر ملوحه هنرميها تاني في الاعماق، لا انا هطلع منها ملح. هطلع منها ملح للاستهلاك الادمي، ملح ايا كان للتصدير للاستخدام في الدول الاسكندنافيه، علشان في فصل الشتاء بيكون الجليد وكده بيخفض درجه التجمد. يعني مش هنأثر على البيئه سواء في باطن الارض او في البحار. يعني المياه الجوفيه نسبه الملوحه فيها بتكون قليله، هنطلع منها بدل ما بنطلع من ال3 متر متر واحد ماء مقطر، لا هنطلع من ال3 متر ممكن 2.5 متر ماء مقطر. معايا معليك؟ تمام. يعني هي ده بالنسبه للبلد. ادعو الله سبحانه وتعالى قبل ما اموت ان هذا المشروع يطلع النور. انا مش محتاج حاجه، الحمد لله رب العالمين. ربنا يديك الصحه. ان اقصد ان هو يعني ما يندفنش المشروع ده. هو واقف حاليا في اكاديميه البحث العلمي من سنه. مش عارف انا ايه يعني إيه، مع ان رئيس الجمهوريه بشخصه الكريم بيشتغل 24 ساعه. المشروع اللي بيحتاج 3 سنين بيعمله في سنه. وفي في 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 مجالات كتيره جدا بيشتغلوا 24 ساعه. واحنا قاعدين كل واحد بيشتغل في جزيره منعزله عن الاخر، مش في جزيره منعزله، في كوكب اخر. فاللهم اني قد بلغت اللهم فاشهد. يعني انا مش حزين ولا حاجه ولا زعلان، انا راضي عن نفسي الحمد لله رب العالمين. المشروع عملت كل ما استطيع، وكل مسؤولين البلد من وزراء، من رئيس الوزراء السابق والحالي والقبل السابق كمان، كل الدولة عارفة المشروع. طيب ماذا عن إعادة تكرير أو معالجة مياه الصرف الصحي؟ يعني نجد أن بعض الناس يعني بيستهجنوا هذا الأمر، يعني أن مياه الصرف الصحي يعني لها خصوصية معينة بتخلي النفس تعافها. يعني لا هي حاجة نفسية. لكن هي الموضوع المنظفات ده عباره عن سلاسل طويله وبتحتاج فتره زمنيه من الزمن علشان يحصل لها عمليه فيها صابون وفيها حاجات كتير ومنظفات صناعيه بتاعت غسيل الملابس الصحي بتاعهم، وبيحللوه وبيشربوه تاني. يعني دي ما فيش لكن هو مش موضوع ان هو اسمه ميه صرف صحي وخلاص. طيب حضرتك يعني هل ممكن مياه الصرف الصحي بعد معالجتها هذه المياه تستخدم فقط لزراعة بعض أنواع الزراعات زي زراعة الأشجار الخشبية اللي يعني بتستخدم في صناعة الأدوية؟ كل العالم بيعمل ده، كل العالم بيعمل ده. إن هو بيستخدموها في زراعة حتى الأرض كمان اللي بيتم زراعتها فيها، الزراعة فيها ما بيستخدموش فيها محاصيل إن هي للأكل أو للاستخدام الآدمي أو الحيواني، بيستخدموها اللي هي بتنتج أخشاب. لكن هي ما بتكونش بدرجه النقاوه بتاعت سفن الفضاء، وفي الوقت نفسه ان هم بيستفيدوا منها في انتاج الاخشاب. طيب نظر بتقول ان في بعض الاراضي ومنها ضيفنا الكريم كنا بنتحدث قبل الهواء وقال لي ان التربه بتحتاج انها تتغسل، فمش من السليم ان احنا نتخلى تماما عن قصه الري بالغمر. العلم بيقول ايه حضرتك؟ تمام. اولا دي طبعا تجربه دكتوراه واستمرت لمده 4 سنين، تجربه عمليه تحت اشراف اساتذه عمالقه من مركز بحوث الصحراء ومن كليه الزراعه جامعه الزقازيق، فانا عارف الكلام ضيفك صح. ارجع لضيفي الكريم الفيزيائي صبري الألفي، الباحث الحر في مجال تحليه مياه البحر والمياه الجوفيه والطاقه المتجدده. حضرتك تحب زي ما قال الدكتور عباسط ان فعلا لابد من ترشيد الاستهلاك، لأن كميات المياه سواء في الزراعة أو في الصناعة أو في الاستخدام البشري بيتم استهلاك كميات كبيرة جدا، ولو رشدنا هنقدر نوفر، نقدر نستصلح أرض أكتر، نقدر نوفر في السماد، والكل بيجتهد اهوت وربنا ييسر الحال يا رب.
يا رب، اللهم امين. آمين. طيب